انا اقرا منو حجي. ميمي. يا ابوي قلبي قلبي. ميمي ميمي يدعي لك. شلونك؟ شو اخبارك؟ بن عباس علي، بن عباس علي من خسرون العراق وعلى موتك حلال. اشقك شق اللي. موت من؟ لا موتك اني. وروح امي. شلون يقول؟ شلون تقول؟ انت دعيت لنا لو لا؟ دعيت من عمره وان شاء الله ان شاء الله العراق ويفوزون. ان شاء الله اليوم ان شاء الله. ميمي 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 بالقران يدعي لكم. حجي. اي حجي حجي اما انا اقول لك صدق صدق صدق، قل لك قول يا الله. حجي هسه انت حجي لو شيخ؟ اوه شو اسمي؟ حجي لو شيخ؟ لحد الا قل العجينة عليك. لا يا عجينه، هو شيخ عجينه. انا شيخ باقي شيخ الان ما عجينه يا ضيف. لا عجينه عجينه لا عجينه لا عجينه. اي خسروا على خسروا كبل عباس. سيد جلال، سيد جلال يفتر بالعمرة تعب، يفتر بالعمرة ذب المالته، قال اريد اصلخ اليوم بالعمرة، رب ما خلقني شلون عابس. فضحتنا وين فضحتنا؟ قل له وين ميمي؟ يلا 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 على كيفك حجي، على كيفك، على كيفك، تعب راس عامر. اي هذا.